Guys، شفت وحده كمان جاية هلا، باين عليها كثير مهضومة وحلوه، cute. تعال نسال شو سر جمالها. Hi، sorry، معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. Hi، شلون؟ بدي اقول لك، شو هالجمال؟ شو سر جمالك؟ ميرسي كلك. سر جمالي امي وبيي. Wow guys، شو هالجواب الحلو. ميرسي. بقى بدي اسالك سؤال، عامله شي عملية تجميل، بوتوكس، فيلر قبل مرة وهلا؟ إيه، صراحة من شي 3 weeks عملت منخاري. كيف بدي اقول لك، اسم الله انه كثير حلو منخارك. ميرسي. فيني كلك. اعرف وين عملتيه وقد ايه ال price؟ ايه اكيد، عملته بسوريا عند بشار، هلا كثير répandu، يعني عم نسمع فيه كثير فاير. وقد ايه كلفك تقريبا؟ شي 500 دولار. Wow، بس كثير حلو اسم الله، وهدول عيونك اسم الله، ها؟ يخزي العين، على فكرة كثير cute انت ومهضومه. ميرسي كلك. يلا عزمني، بس بعد بدي اعرف شغله، شنو الاوراق؟ عندي حشريه، شفتك كمشتيهم عم تقريهم. ايه، عم بعمل حقوق، فوين ما كان باخذ درس. والله لابق لك كل شيء، لكن حلو. Thank you كثير لك. ميرسي. Nice to meet you. Bye bye bye.